ما يبدنا أكثر الصغار بنبص من الجوع، وهذا كله ظلم في ظلم. حرام عليكم، حرام حرام والله، الصغار ما بيناموا وبدنا مي بنأكل لها الصغار بس. ايوه سوي قبل الحين. لا بديش اسوي. يعني ما عندناش طاحين في المدرسه، ولا في مساعدات، ولا ميه، ولا حمامات الله يعزك نخش فيهم، ولا دور، وقعوا دورنا، وفيش حد بيطلع فينا. مناش العالم، مناش العالم، كل العالم واقف ضدنا. احنا بدنا مساعدات، خشينا لنا محتاجين، لو مش محتاجين كان ما جيناش. At the end of the day, the fact of the matter is that people are hungry. They are desperate. Gaza is grappling with a lack of basic supplies, with shortage of food, water, and it's a very desperate situation.